جبن كريمي للطلي. عندي 2 لترات حليب رايبين، نقدروا نخدموا بالحليب ماشي رايب. نفرغهم في طنجره، نزيد لهم 3 مغارف كبار خل، نحطها فوق نار متوسطه حتى ينفصل الماء على الحليب. نزيد له عصره ليمون ونخليه يبرد 10 دقائق. بعد هذه المدة نصفيه ونخليه فيه شوية ماء، نفرغه في كسرونه ونحطها فوق نار ضعيفة مع التحريك. كي يسخن الخليط نزيد له شوية بيكربونات، مادة حافظه، ونكمل نحرك حتى يغلي الخليط. وهو سخون نزيد له الملح حسب الذوق، 4 حبات فرماج، مغرفة كبيرة زبدة. نميكسي المكونات مع بعض حتى نتحصل على هذا القوام الأملس. نفرغ الفرماج في باطة ونحطها في الثلاجة. نشوفوا نتيجة بعد ما يبرد الفرماج. جبن منزلي كريمي بزوج شكاير حليب، روعة قوام والطعم.